في قلب نهر النيل وتحديدا بالجيزة بتظهر جزيرة القيراطيين اللي طول عمرها كانت شبه منسية رغم إنها واحدة من أكبر جزر النيل في القاهرة الكبرى. دلوقتي الجزيرة في طريقها تتحول لمشروع ضخم باستثمارات مصرية سعودية قيمتها 2.5 مليار دولار، وده بيأكد إن مستقبل الاستثمار العقاري والسياحي في مصر رايح لمستوى جديد تماما. لكن إيه تفاصيل المشروع الضخم ده وإزاي هيتحول لمركز استثماري عالمي؟ ده اللي هنعرفه مع بعض في الفيديو ده، فخليك متابع معانا. جزيرة القيراطيين موجودة في محافظة الجيزة وتابعة إداريا لمركز أوسيم، وبتقع في مكان استراتيجي جدا قريب من أهم المحاور زي الطريق الدائري وطريق اسكندرية الصحراوي، وده بيخليها على بعد أقل من نص ساعة من قلب القاهرة. الجزيرة مساحتها حوالي 1400 فدان، منها أجزاء صالحة للزراعة وأجزاء تانية مهملة بقالها سنين طويلة، واللي بيخليها مطمع لأي استثمار ضخم إنها بتطل مباشرة على مجرى نهر النيل في موقع مفتوح وقدامها فرص استغلال سياحي وتجاري هائلة. المشروع الجديد اللي بيتفاوض عليه مصر والسعودية بيستهدف تطوير حوالي 50 فدان كمرحلة أولى، واللي هيتم فيها إنشاء فنادق ومنتجعات فاخرة، مجمعات تجارية، مراكز ترفيهية، مستشفى متخصصة، وقاعات مؤتمرات ومعارض. الخطة الزمنية للتنفيذ بتتراوح من 6 ل 8 سنين، مع توقع إن أول جزء يبتدي يشتغل بعد 3 سنين من بداية التنفيذ. التمويل الأساسي للمشروع بيجي من صندوق استثمار سعودي بمشاركة مستثمرين مصريين، وبيوضح إن الفكرة مش بس مشروع عقاري لكن كمان تعاون استراتيجي بين القاهرة والرياض في تطوير جزر النيل وتحويلها لمقاصد سياحية عالمية. العائد المتوقع على الاستثمار بيتراوح ما بين 6 ل 8% في أول 5 سنين، وده رقم كبير في قطاع زي السياحة والعقار في الشرق الأوسط. الجزيرة نفسها مش أول مرة تطرح للاستثمار، في 2017 كان في مقترحات لإنشاء منتجع سياحي عليها، لكن المشروع مكملش بسبب مشاكل تمويلية وإدارية. دلوقتي مع دخول الشريك السعودي الكبير ووجود خطة واضحة، المشروع ليه فرصة أكبر يتنفذ على أرض الواقع. من الناحية التاريخية، جزيرة القيراطيين كانت معروفة زمان كمكان زراعي مهم بيتم فيه زراعة محاصيل موسمية، لكن مع التوسع العمراني حوالين القاهرة والجيزة ومع غياب استغلال منظم اتحولت لمساحات فاضية. في بعض الأبحاث الجغرافية بيتقال إنها واحدة من الجزر اللي ممكن تبقى امتداد طبيعي للعاصمة، خصوصا إنها قريبة من مشروع المتحف المصري الكبير والمنطقة السياحية حوالين الأهرامات. الخطوة دي بتيجي في وقت مصر بتسعى تجذب استثمارات أجنبية مباشرة في القطاع العقاري والسياحي، وده بان في توقيع الحكومة مؤخرا اتفاقيات مع شركات إماراتية وسعودية زي إعمار وجولدن كوست لتطوير 10 مليون متر مربع في العاصمة الإدارية الجديدة تحت مسمى مراسي البحر الأحمر. يعني مشروع القيراطيين مش حالة فردية لكن جزء من استراتيجية أكبر بتستهدف خلق مدن ومراكز سياحية جديدة تنافس عالميا. المشروع كمان هيأثر بشكل مباشر على أهالي المنطقة المحيطة بالجزيرة، لأن تطويرها معناه خلق آلاف فرص العمل في البناء والتشغيل والخدمات، غير إنه هيرفع قيمة الأراضي حوالين أوسيم وأبو رواش بشكل ضخم جدا. ده غير كمان دخول استثمارات بمليارات الدولارات في الجيزة، فده هيخلق حركة اقتصادية جديدة بعيد عن التركيز المعتاد على العاصمة الإدارية أو الساحل الشمالي. الخلاصة إن جزيرة القيراطيين لو المشروع اتنفذ بالشكل المخطط ليه هتتحول من أرض منسية في قلب النيل لمركز عالمي للسياحة والاستثمار، وده بيخلينا نشوف إن المشهد العقاري المصري مش بس قائم على القاهرة الجديدة والساحل، لكنه كمان بدأ يضم مناطق جديدة زي جزر النيل اللي طول عمرها ما استغلتش.